شباب je suis désolé كتقطع الكونيكسيون je suis désolé تقطعت الكونيكسيون واحد شويه خطا خارج على الاراده نتاعنا بطبيعه الحال on va continuer j'ai dit عندنا l'hôtellerie de haute gamme l'hôtellerie de haute gamme كنقصدوا بها bien sûr l'hôtellerie haute gamme اللي هي مستوى عالي اللي كنقصدوا بها غالبا لي زوتيل دو 5 ايطوال كنقصدوا بها لي زوتيل ديال 5 ايطوال اوكي دونك كتسمى عندنا دو هوت غام اوكي الوغ لا كلاسيفيكاسيون دي زيتابليسمون ليي ا دي ديفير كريتير انت باش نكونوا عندك ان اوتيل نتاع 2 ايطوال ولا 3 ايطوال ولا 4 ايطوال ماشي كنجيو كنعطيوها لك كتيتر كنقولوا لك هاك تو سامبلومون نو مي خص توفر فيك بجوج ديال الشروط 5 ايطوال توفر فيك شروط 3 ايطوال توفر فيك شروط نتاع 3 ايطوال عندك 3 ايطوال tu veux dépasser ولا tu veux passer تنتقل من 3 ايطوال عندك 4 ايطوال ممكن مي توفر عندك شروط داكا دونك اشنو هما هاد الشروط هادو دونك الشروط اللي كيتبازاوين على اش كيتبازاو على دي زيليمون اللي هما قلالين وبساطين شنو هما الكونفور تكون عندك الراحه وتكون عندك لا كاليتي الجوده والديفيرسيتي التنوع ديال الخدمات صافي بسيطه مي الراحه كتختلف لو كونفور on peut trouver un confort اللي هو ستاندار un confort اللي هو بلوس كو لو ستاندار un confort اللي هو موين un confort اللي هو غرو موين un confort اللي هو سوبر داكور مثلا تقدر تمشي لواحد لوطيل عندك واحد المساحه نتاع الشومبر فيها 3 متر على 3 متر 3 متر في الطول 3 متر في العرض مربعه وغتمشي راه كونفور تقدر تدخل تما تنعس ترونكيل وتمشي عند ان اوتر اوتيل غتلقى الشومبر فيها 6 متر في الطول 6 متر في العرض وتمشي عند واحد الشومبر اخرى تلقى الشومبر فيها 10 متر في الطول 10 متر في العرض دونك راك كتبقى شومبر انت غتدخل باش تنعس مي هذيك ديال 3 متر وشنو غتلقى ان لي واحد التلفازه صغيره هذيك نتاع 10 متر تقدر تلقى لي تلفازه بلاكار بيرو طبله كرافوتي يعني ما حد عندنا لي سباس كبير ما حدنا كنزيدو كوا دي زوتر بريستاسيون دي زوتر سيرفيس وانت هذاك اللي غتعامل معاه في واحد الشومبر نتاع 3 متر على 3 ماشي نفس التعامل ديال الكاليتي اللي غادي تكون او نيفو نتاع 10 متر على 10 دونك سا في دير كوا اون فوا تنقول الكونفور لا كاليتي اي بريستاسيون ولا ديفيرسيتي دو بريستاسيون التنوع نتاع الخدمات ولا نتاع الخدمات داكا هو راه ككلمه اللي هي راه بسيطه يعني ماشي شي حاجه كبيره مي بحال كنجيو اننا كنحللوها كنلقاو فيها بزاف الحوايج ما يتقال فريمون بزاف الحوايج اللي ما يتقال فيها وهذا الشيء غادي نشوفوه ان شاء الله في هذه لابارتي هذه الوغ فاري سولون لا ديستيناسيون دونك هاد لو كونفور ولا هاد لي كريتير هاد المعايير اللي كتختلف داكوغ باش نقولوا نتا 3 ايطوال 4 ايطوال ولا 5 ايطوال فاري سولون لي ديستيناسيون كتختلف من ديستيناسيون من وجهه لوجهه داكوغ Donc, les hôtels de classe internationale regroupent des établissements les moins prestigieux et anciens, parfois classés par des monuments. Donc, les hôtels classe. Les hôtels classe. Classe, quand tu deviens classique, les huma معروفين. مثلا أعطيكم un exemple. عندنا في الماروك عندنا المامونية. المامونية هو un hôtel classe. Il est international. ولكن بحال جيت غتدخل ليه يعني ماشي شي حاجه نيت راه كاين دي زوطيل احسن منه جدادين مقادين بلا شونسور نعم سيدي بكلشي اللي بو بلي جاردان كلشي اللي بيان مي لا ديفيرونس انتر ان اوتيل اللي هو كلاسيك ان اوتيل اللي هو نوفو سيكو هذاك اللي هو كيكون كلاسيك تيكون غالبا تيكون تسمى عندنا ان مونيمون هيستوريك غادي نجيو نشوفوا اوتيل مامونيه هو قبل ما يكون اوتيل داكوغ قبل ما يكون اوتيل شنو كان قصر نتاع واحد الحاكم نتاع واحد الباشا في مراكش داكوغ يعني كان قصر كان كيسكن فيه بعد مرور سنوات وربما قرن وربما 120 عام ولا جو سي با كوا شنو ولا واحد المأثر تاريخي
حولوا رجعوا لان اوتيل كلاسيك داكوغ. غادي نشوفوا مثلا عندنا تاج محل. جو بونس راكم كتعرفوا تاج محل اللي هو شنو هو تاج محل. تاج محل اللي هو كان قبل واحد القصر نتاع واحد المهرجة ولا جو سي با كوا داكوغ. قصر اللي هو كبير تبارك الله، كانوا الناس ساكنين فيه وكانوا الخدامه وكانت عائله ملكيه ولا الى الله اعلم امبراطوريه ولا جو سي با كوا. مي باغ لا سويت مع مرور الزمن شنو ولا هذاك القصر تحول ولا هنا ان اوتيل كلاسيك. هاد لوطيل كلاسيك شحال عنده من نجمه؟ الا كان حنا عندنا المامونيه عنده 5 نتاع النجوم داكوغ، هذاك الاوطيل اللي هو نتاع تاج محل ما عندوش 5، ما عندوش 4، ما عندوش 6، عنده 10 نتاع النجوم 10 زيطوال داكوغ. 10 زيطوال يعني شي حاجه اللي هي كبيره. ولكن بحال نقارنوه هو مع برج خليفه كاوتيل ولا مع جو سي با كوا مع دي زوتر اوتيل، كيبان لينا هذاك لوطيل ماشي شي حاجه اللي هي كبيره، شي حاجه اللي هي سي بو سي جولي. ولكن او نيفو ديال لا تكنولوجي او نيفو ديال لي سيرفيس او نيفو نتاع مجموعه تاع الحوايج اللي هما مزيانين داكوغ، كيبان شي حاجه اللي هي عيانه داكوغ. بوركوا مي حنا كنكلاسيوه كلاسيك ماشي على اساس انه حيت جديد، مي سي تو سامبلومون هذاك المعنى التاريخي نتاعو، داك ليستواغ نتاعو واش كنخليو كيكون عندنا ان اوتيل كلاسيك داكا. سي لا ميم شوز كيما قلنا عندنا في المغرب عندنا المامونيه. واش اوتيل المامونيه في مراكش هو اللي كاين بوحدو؟ نو، كاين مجموعه نتاع دي زوتيل ان شاء الله اون فالي فواغ باغ لا سويت. بحال كنهضروا على هاد لي زوتيل كلاسيك ولا اللي هما فايتين اكثر من 5 نتاع النجوم، 5 فما فوق. عندنا لوطيل غي انديبوندون. قلنا كي عندنا او نيفو نتاع دي زوتيل كي عندنا دي ديفيرتيسمون باردون ديفيرسيفيكاسيون. واش هي ديفيرسيفيكاسيون؟ ديفيرس تنوع. التنوع كيبدا عندنا اول حاجه عندنا من لي زوتيل اللي هما دو غام اوكي. كي عندنا لوطيل غي انديبوندونت في المقابل تاع لوطيل غي انديبوندونت كي عندنا لوطيل غي دو شين اوكي. دونك شنو هي لوطيل غي انديبوندونت؟ لوطيل غي انديبوندونت هي كيكونوا عندنا دي بوتي ولا مويان اوتيلغي، دي بوتي ولا مويان اوتيلغي. زيد aujourd'hui 60% des chambres d'hôtel dans le monde rassemble كتجمع لنا اكثر من 60% نتاع لي شومبر اللي عندنا في العالم. دونك شكون هما هادو لي زوتيل انديبوندونت اوكي. لي شكون هما بالضبط؟ des établissements appartient souvent à un des indépendants qui doivent faire face à des charges d'entretien, de rénovation et ainsi de suite. اوكي نعاود. دونك لوطيلغي انديبوندونت مستقله. في المقابل نتاع مستقله عندنا لوطيلغي دو شين سلسله فنادق. هنا اوتيل مستقل وهنا اوتيل سلسله. كيفاش؟ انت عندك لي مويان، السلام عليكم وعليكم السلام، عندك الفلوس كتمشي كتجي كتبني لي اوتيل. مثلا غادي نمشيو نشوفوا عندنا اوتيل البشير، عندنا اوتيل منصور، عندنا اوتيل جو سي با كوا توارك. هادو سون دي زوتيل اللي هما انديبوندون ماليهم عندهم الفلوس جاو بناو داك لوطيل. شحال عندهم من اوتيل واحد اخر في الداخله ولا في مراكش ولا في المغرب ولا في العالم؟ ما عندهم حتى شي اوتيل اخر، عندهم ان سول اوتيل داكوغ. كيتسماو عندنا دي زوتيل غير اللي هي انديبوندونت مستقله نتاع ان كيلكان ديال واحد ولا نتاع مجموعه الشركاء ما شغلناش، ولكن كيكون ان اوتيل داكوغ ديال واحد اوكي. هاد لي زوتيل هادو بيان سور كيما قلنا نتاع واحد ولا نتاع مجموعه الاشخاص هما يفون فيغ فاس، هما اللي كيواجهوا المصاريف، هما اللي كيخدموا الاشخاص، هما اللي كيصرفوا على اللوطيل نتاعهم، هما اللي كيقادوا اللوطيل نتاعهم. يعني ربحوا راه كيربحوا اللوطيل نتاعهم، خسروا كيخسر اللوطيل نتاعهم، تهلاو في اللوطيل نتاعهم راه كيربحوا في اللوطيل نتاعهم، ما تهلاوش راه هما اللي خاسرين. تفهمنا؟ هادو كيتسموا عندنا دي زوتيل غي اللي هما انديبوندونت اوكي. في مقابل ذلك عندنا اوتيل غي دو شين. اوتيل غي دو شين راه ربما الا شرحنا اوتيل غي دو شين وفهمتوها غتفهموا باغ لا سويت اوتيل غي انديبوندون. شنو هما اوتيل غي دو شين؟ اوتيل غي دو شين هما سلسله فنادق. كيفاش سلسله فنادق؟ انا عندي سلسله فنادق اوكي. في واحد اللحظه عندي اوتيل مثلا في الداخله، عندي اوتيل في الداخله تابع لواحد السلسله. هذه السلسله اللي هي عالميه. نفرض مثلا في الداخله ما كانش عندي لي كليون ما ربحتش، ولكن في واحد المدينه اخرى في واحد الدوله واحده اخرى ربحت اضعاف داكشي اللي كنت كنربح كل عام. ماشي شكل ليا خطر. بوركوا؟ باسكو
واحد المدينه غنربح فيها، واحد المدينه غنخسر فيها. شحال عندي انا من اوتيل في العالم؟ ربما يكونوا عندي 2، يكونوا عندي 20، يكونوا عندي 100، يكونوا عندي 200. داكوغ، يكون ربما عندي 200 اوتيل في لو موند اونتيي. بمعنى اش؟ بمعنى دي زوتيل كنربح فيهم ودي زوتيل كنخسر فيهم. مي هذا لا يغير. مي بوركوا؟ باسكو انا عندي تنوع. اوكي، ومن هنايا غنطلب منكم من بعد فوزالي شيرشي اشكون هما لي شين اوتوليير اللي غتلقاو في لو موند. غتلقاو في لو موند دي شين اللي هما كثيرين كثيرين كثيرين. وفهاد لي شين هادو هنايا بيان سور اشنو عندنا؟ عندنا دي شين في لو موند اونتيي، في لو موند اونتيي. فهاد لي شين هادو كاين عندنا دو تيب ديال لي شين غنشرحوهم دابا. كاين عندنا لي شين انتيغري، لي شين انتيغري، سلسلة فنادق intégrées. كيفاش؟ Ils se sont développés par l'acquisition ou par la construction de nouveaux établissements, le rachat d'anciens hôtels par la franchise. Ok? Donc, les chaînes intégrées, هي عبارة عن quoi? Donc, أنا عندي hôtel، درت لاباس شريت اوتيل واحد اخر، درت لاباس شريت واحد الاوتيل واحد اخر، درت لاباس شريت واحد الاوتيل واحد اخر، بنيت واحد الاوتيل واحد اخر، كريت واحد الاوتيل واحد اخر. يعني كيولي عندي انايا بليزيور تيب، بليزيور اوتيل في لو موند اونتي، ربما في دوله واحده، ربما في مجموعه تاع الدول. داكوغ، مي كلهم تابعين لعند من؟ لعندي انايا. داكوغ، تابعين لعندي انايا، كتسمى دي شين اللي هي انتيغري. كلشي لي زوطيل كيكون تابعين لواحد لونتربريز. داكوغ، لواحد السميه. اوكي. اولا عندنا الفرونشيز. فرونشيز شنو هي؟ فرونشيز كيجي واحد كيبني واحد لوطيل، كنجي انايا كنكريه من عنده وكندير السميه نتاعي. انت بنيت الاوتيل نتاعك، سي بون، بنيتيه، كنتفاوض معاك انايا تنقول لك بون فوالا غنعطيك واحد القدر من المال اللي هو القد والقد، واش كل شهر ولا كل عام ولا في 5 سنين ولا في 10 سنين على حسب الكونطرا اللي بيني وبينك. وكنجيب لو نون كوميرسيال نتاعي، كنجيب التسميه نتاعي انايا. اوكي، وكندير السميه نتاعي انا في لوطيل اللي بنيتيه نتايا، وكنستغلو انا بسميتي انايا، كتسمى عندنا الفرونشيز. داكوغ، ها هي اللي نشرحوها دابا. لونتربريز كي فرونشيز فورني لاسيستونس تكنيك اي كوميرسيال، كتجيب لينا السميه وكتعطينا مساعده اللي هي تقنيه ومساعده اللي هي تجاريه. داكوغ، ولكن الارباح كتبعني انايا مولا شين اللي هي انتيغري. اوكي. الوغ دونك الهدف علاش كنديروا هاد لا فرونشيز هادي؟ بانني انايا او ليو بور كو جو في اكيغير ولا بور كو جو في كونستروير، باش انني غادي نبني وغنتعطل في البني، او انني غادي نشري بغيت تقام عليا اكثر، كتجي انت كتبني لونتربريز نتاعك، كنجي كنقول لك انايا نكريه من عندك، ندير السميه تاعي غادي يولي نتاعي انايا. انت بلا ما تخدم ناس، بلا ما يطلع لك، انت بلا ما تبرز راسك، سي با لا بين انك تو فا فير دي زيفور. انايا كيسكو جو في فير؟ انا جو في فير فرانشيز، نعطيك السميه، ندير السميه وانا نسير وانا نخدم وانا نخلص ضرائب وانا غنتحمل كل شيء. انت اش غادي دير؟ انت قاعد في داركم وفوالا عندك واحد المبلغ اللي هو القد والقد كنتفاهموا عليه كيوصلك حتى لداركم حتى للكونت نتاعك. داكوغ، كيتسمى عندنا هذه الفرانشيز. اوكي. دونك الوغ الهدف منكم جديد شنو هو اننا حنايا كنقصوا لي ريسك ديال الانفستيسمون، باش ما اننا كما قلت باش ندير ما نستثمر الفلوس ونبني ونشري السلعه ونتبع التاشرون ونتبع الشركه ونديروا لي خدمه مقاده شروينه. نو، انا كنفضل انت سير بني ونجي انا نشد لوطين نتاعك ندير ليه السميه ونكريه من عندك، انا نبقى نخلصك من شهر لشهر. داكوغ. مي مول لوطيل شكون هو؟ هو اللي بناه. انا كنتحمل المسؤوليه نتاع الخدامه، كنتحمل المسؤوليه نتاع كلشي. داكوغ. اين فوا كتسالي الكونطرا بيني وبينك، ولا كيتفسخ العقد في سنه المده، كتولي انت كتشد لوطيل نتاعك اوتوماتيكمون، كتحول السميه نتاعو للسميه اللي بغيتي نتايا بطبيعه الحال، السميه اللي بغيتي نتاعك. داكوغ. الوغ لو فرانشيسور هو الشخص اللي غيدير السميه. لو فرانشيزي السيد اللي عنده لونتربريز نتاعو وكرهها لعند ان كيلكان دوطخ. دونك كتسمى عندنا هذه الشين اللي هي انتيغري. شين فولونتير، شين هاد لا بارتي نتاع الريف بار غادي نشرحوها، ما خصكم تكونوا حاضرين. داكوغ. علاش؟ باسكو فيها علاقات وفيها عمليات حسابيه. هذا الريف بار فيه عمليات حسابيه.
غتكونوا ان شاء الله وسط الكلاس، وغادي نقول لكم كيفاش غادي كنحسبوها، شنو هي العلاقات وكيف الطريقه كيفاش كنديروا كنحسبوها بطبيعه الحال. الوغ دونك سا سي الشين اللي هي انتيغري. بقات لينا اخر حاجه ان شاء الله في هذه الحصه اللي هي الشين فولونتير. شين فولونتير اوكي. الشين انتيغري قلنا انا ولا انت ولا انا انفستيسور عنده مجموعه ديال لي زوتيل في لو موند اونتي، في العالم كامل، ربما في واحد الدوله، ربما في واحد القاره، ربما حنا ما عندناش اشكال، مي ان كيلكان هادوك لي زوتيل نتاعو، هادوك لي زوتيل تابعين لعنده هو، تابعين الشركه نتاعو هو. يعني الارباح نتاع اوتيل في البرازيل وانا في الداخله كيدخل لجيبي انايا، الارباح نتاع اوتيل في تايلاند بالسميه تاعي انا كيدخلوا عندي انايا. داكوغ، ما كيهمناش الموقع الجغرافي ولا التوزيع الجغرافي نتاع لي زوتيل او نيفو واش في البلاد ولا في لو موند، مي شنو كيهمنا حنا؟ كيهمنا حنايا دونك هاد لوطيل تابع لعندي انايا بطبيعه الحال. اوكي، هادي شين انتيغري. شين فولونتير العكس. شين فولونتير العكس. شنو هي شين فولونتير؟ هي قلنا شين، قلنا اوتيل غير انديبوندونت، هو انت عندك اوتيل نتاعك، سي بون، انت عندك اوتيل نتاعك كتخدم بوحدك، تخدم بوحدك ترونكيل، ما كاينش اشكال، سي با ان بروبليم. الوغ شين فولونتير هي عباره عن كوا؟ هي عباره عن اسوسياسيون، عباره عن اسوسياسيون. وإلا جيتي سمعتيني ورديتي البال كنت كنقول لك اودي عندنا شين انتيغري هي عباره عن اون اونتربريز، شركه، اونتربريز شركه، اونتربريز شركه. اوكي، عندنا شين فولونتير هي اون اسوسياسيون. اسوسياسيون شنو هي؟ جمعيه. جمعيه نتاع من؟ جمعيه نتاع دوتيل غي انديبوندون. اوتيل انديبوندون هو انا انت، ان كل واحد فينا عنده لوطيل نتاعو، داكوغ. انا في الداخله، انت في الصويره، الاخر في مراكش، الاخر في طنجه، الاخر في وجده، دونك كل واحد فينا عنده ان اوتيل. كنتحدوا، كنتفاهموا، وكنديروا اون اسوسياسيون، واحد الجمعيه، داكوغ. جمعيه فندقيه، جمعيه فندقيه. انت الفندقه اللي هي مستقله. هاد لاشين هادي الهدف منها شنو هو؟ الهدف منها اننا اون ديزير ليميتي لي فري دابروفيزيونمون و دو جيستيون. الهدف منها هو اننا حنايا كنحاولوا اننا ليميتيو، نقصوا علينا. شنو غنقصوا علينا؟ نقصوا علينا لي فري، المصاريف ديال لابروفيزيونمون. ايماجين مثلا هنا في الداخله كاين عندنا 4 ديال لي زوتيل، كل اوتيل كاين بوحدو ديال مولاه بوحدو. كنتفاهموا حنايا اون فا فيغ اون شين فولونتير. فولونتير اللي هي اش؟ اللي هي تطوعيه. تطوعيه، حتى واحد ما كيفرض عليا شي حاجه، حنا كنتفاهموا وكنجيو كنديروا جمعيه نتاعنا. الهدف علاش غنديروا داك الجمعيه؟ باغ اكزومبل انا بغيت نشري، باغ اكزومبل جو سي با كوا، بغيت نشري الزيت، وانت باغي تشري الزيت، والاخر باغي يشري الزيت، والاخر باغي يشري الزيت. الوغ اوليو انا باش غادي نمشي عند مول الحانوت ولا مول السوبر مارشي غادي نشري الزيت وغيحسبها لي مثلا ب 20 درهم الليطر، اش غنديروا انا وياكم؟ غنتفاهموا، غنعيطوا على الشركه، على لوزين ديال الزيت، نقولوا صيفط لنا كاميون تاع الزيت. كيفاش؟ صيفط لنا كاميون. شحال فيه 60 طن، ماشي مشكل. واخا شحال غتحسب لنا الليطر؟ غنحسب لكم الليطر 12 درهم. شنو عندنا هنايا؟ الا مشيت شريت من التقسيط غنشري ب 20 درهم، ولا شريت من عند لوزين غنشري ب 12 درهم. شنو وقع لي هنايا؟ يعني حنا كنشريو الكثره، لا بروفيزيونمون هو اننا حنايا كنشري بالدارجه. المعنى نتاع بالدارجه بزاف باش تفهموا الميساج حيت ما بقاش الوقت. اللي هو مثلا دابا واحد البحار بغى يخرج، شنو تيدير داك البحار؟ بحال بغى يخرج كيشري الكاشطي. شنو هو الكاشطي؟ الكاشطي بالدارجه هو لا بروفيزيونمون، داكوغ. لابروفيزيونمون يعني كيشري لابروفيزيونمون تاعو، كيشري السلعه، كيشري اي المواد الغذائيه اللي كيحتاج باش يمشي يدوز واحد السيمانه ولا 20 ولا شهر ولا 3 شهور في البحر، كيشريها، كيدير لابروفيزيونمون تاعو، كتسمى كما قلت لكم هذاك هو لابروفيزيونمون، كنقولوا حنا بالدارجه الكاشطي. اوكي، دونك حنا كنشريو بالكثره، وإن فوا كنشريو بالكثره كيتقام علينا ان بو موان شير، كيتقام علينا بوان شير، داكوغ. اوكي، عندنا في لا جيستيون، في لاميليغاسيون ديال الكوميرسياليزاسيون. الوغ الا كنتو عقلتو، قلنا اودي باش انك نتايا كاوتيل باش غادي دير لا بوبليسيتي، ولا انت كشركه باش غدير لا بوبليسيتي في التلفازه، كيتقام عليك اغلى، كيتقام عليك بزاف، داكوغ. الوغ حنا اش كنديرو حنايا؟ اوليو باش انا غندير بوبليسيتي كاوتيل بوحدي وغادي تقام عليا بزاف، وانت كاوتيل بوحدك كيتقام عليك بزاف، وانت كاوتيل بوحدك كيتقام عليك بزاف، بحال كنديرو هاد لاشين فولونتير. اش كنديرو؟ كنديرو لا بوبليسيتي لعند لاشين،
تنقول مثلا كمثال عندنا اوتيل ريجينسي، عندنا اوتيل منصور، عندنا اوتيل البشير، عندنا اوتيل باب البحر، مثلا هاد ثلاثه هاد اربعه نتاع لي زوتيل. ايماجين كل واحد بغى يدير الاشهار نتاعو، كل واحد بغى يدير في التلفازه مثلا كاكزومبل، ماشي بالضروري يدير في التلفازه، مي جوست كاكزومبل. داكوغ، شنو غيولي عندنا هنايا؟ كل واحد غيخسر مئات الملايين ديال لي سنتيم. ولكن غادي نجي نقول لهم انايا عندي مثلا اوتيل باب البحر، نقول لهم شوفوا هاد لي زوتيل اجي ندير واحد لاشين فولونتير غنسميوها مثلا صحراء اوتيل. صحراء اوتيل، هاد صحراء اوتيل حنا غنديروا السميه صحراء اوتيل، بحال نبقاو كنديروا البيبليسيتي كنقولوا سلسله فنادق صحراء اوتيل، وكنديروا تحت منها باب البحر السميه نتاع باب البحر، ونديروا تحت السميه نتاع ريجينسي، ونديروا السميه نتاع البشير، ونديروا السميه نتاع منصور كمثال. داكوغ. دونك شنو عندنا هنايا؟ دونك لاشين السميه تاع لاشين. الوغ نقدروا نديروا اشهار في التلفازه الا كل واحد فينا مثلا دار اشهار مثلا هذوك جوست دي زيكزومبل ماشي ارقام اللي هي حقيقيه، مي دي زيكزومبل. مثلا انا كل اوتيل غيدير اشهار ب 30 مليون مثلا في التلفازه، 30 راه 120 مليون، كل واحد فينا بوحدو غنخسروا بزاف، كل واحد فينا غيخسر. ولكن الا جينا حنا بربعه بينا واجتمعنا ودرنا واحد الاشهار في التلفازه، الا خسرنا 60 مليون داكوغ، بحال غنقسموها على 4 شحال غتجينا 15. درناها ب 40 مليون قسمنا على 4 تجينا 10. درناها ب 20 مليون قسمنا على 4 تجينا 5. في الاخر انت السميه تاع لوطين تاعك درت ليه لا بوبليسيتي، انت في الاخر لوطين تاعك غيستافد من لا بوبليسيتي، غيجيو دي كليون، ولكن او ميم طون حتى الاخرين غيجيو دي كليون، اوكي. هذه الحاجه الثانيه قلنا لا بروفيزيونمون، وقلنا لا بوبليسيتي بور لا كوميرسياليزاسيون. الحاجه الثالثه ايماجين انت واحد النهار ريزيرفيتي، انت عندك مثلا تقدر تستقبل 100 كليون، ولكن ريزيرفيتي ل 150 كليون، حتى هذه راه تكونوا حاضرين ونشرحوها مزيان. انت عندك تستقبل 100 كليون ولكن ريزيرفيتي ل 150 كليون، جاتك 150 فين غتدخلهم؟ ما يمكنش، سي امبوسيبل. انت عندك 100 كليون غيدخل وجايك 150 كليون، دونك هذوك اللي كليون كتفاهم معاهم كتقول لهم مثلا دابا انت باب البحر جاتك 150 كليون، انت ممكن تستقبل 100 كليون، بحال هبطوا عندك كتقول لهم اودي انايا 100 واحد غندخلها لهذا لوطيل نتاعي هذا، و50 اخرى غنديها لهذا اللوطيل هذا وهذا اللوطيل هذا وهذا اللوطيل هذا. واش هما ديالك؟ نو، ديالهم هما، انت هما ليهم. ولكن علاش ندير لهم انايا؟ باسكو ما كاين عندي في اون شان، حنا داخلين في جمعيه داكوغ. اليوم انا جايني الكليون بزاف وما عندي فين نديرهم، سلفتهم لك نتايا حيت انت عندك خاوي. دوما غيكونوا انت عندك الكليون كثارين بزاف وغنسلفهم لي حيت غيكون عندي انايا لوطيل خاوي نتاعي. دونك اش كنديروا عندنا هنايا؟ اون فا اونيغ لي زيفور نتاعنا، كنوحدوا المجهودات نتاعنا. الهدف اشنو هو؟ الهدف بانه حنا انا كنربح وانت كتربح، النهار كتكون انت رابح وانا خاسر كتبارطاجي معايا، ماشي كتنقص عليا الخساره. نو، الا عندك الكليون زايدين اكثر كتعطيني انايا بيان سور. Ok, donc je vais répéter. Les chaînes volontaires sont des associations d'hôtellerie indépendantes désireuses de limiter leurs frais d'approvisionnement et de gestion d'amélioration de la commercialisation. هي جمعيه ديال الفنادق اللي هي مستقله، الهدف نتاعهم الرغبه نتاعهم بغاو ينقصوا عليهم ليميتي، ينقصوا عليهم لي فخي، ينقصوا عليهم المصاريف ديال الابروفيزيونمون. داكوغ. لابروفيزيونمون بالعربيه جو سي با، قلت لكم الكاشطي، مي بالعربيه سانسيرمون جو سي با. تموين فوالا لقيتها، تموين. دونك انهم كينقصوا عليهم المصاريف نتاع التموين، دونك كيوحدوا باش كينقصوا عليهم المصاريف تاع التموين ديال التسيير سورتو اللي هي نتاع الكوميرسياليزاسيون، يعني او نيفو ديال التجاره ولا نيفو نتاع البيع ولا نيفو نتاع لا بوبليسيتي. داكوغ. اي ديفلوب دون سي غروبمون اون ايماج اون بوليتيك كوميرسيال كوبيرونت. كيطوروا في التجمع نتاعو لو غروبمون واحد الصوره ديال شركه وحده اللي كل ما قلنا مثلا صحراء اوتيل ولكن راه داخل فيها 4 ديال لي زوتيل بطبيعه الحال. دونك كيتبنى واحد نفس السياسه التجاريه او نفس السياسه اللي هي اشهاريه ديال الاشهار. سي جروب ديستريبيو دي جيد dispose aussi des centrales d'achat de réservation. هاد لي جروب هادو هنا ولا هاد لي شين فولونتير كيكونوا عندهم دي جيد، تيكونوا عندهم دي كاتالوج، تيكونوا عندهم يعني وثائق اللي هي اشهاريه اللي كتجمع السميه تاعهم كلهم بطبيعه الحال،
وفي السميه وحده يعني شين فولونتير ولكن كتكون من 4 او لا من 6 او لا من 10 او لا من 15 او لا من 20 اوتيل بيان سور سوا او نيفو ديال البلاد ولا نيفو ديال المدينه ولا او نيفو نتاع الدوله بطبيعه الحال. كيبقى عندنا واحد الشرط واحد الحاجه تري امبورطون خصنا نشيروا ليها هنايا. اشنو هي ان عندك هاد لي زوتيل خاصهم يكونوا في لا ميم كاتيجوري في لا ميم كاتيجوري. Ça veut dire quoi la même catégorie؟ يعني انا عندي 4 ايطوال خصنا هاد الناس اللي يكونوا معنا في لاشين كلهم خصهم يكونوا 4 ايطوال. انا عندي 5 ايطوال خاص هاد لي زوتيل كل ما يكونوا في 5 ايطوال. انا 2 ايطوال خص لي زوتيل كلهم اللي عندي في لاشين فولونتير يكونوا في الميم كاتيجوري في الميم كلاسمون يعني في الميم نومبر ديال لي زيتوال في نفس العدد ديال النجوم بطبيعه الحال. دونك هادو الشباب هما لي سوجي اللي غنهضروا عليهم اللي هضرنا عليهم اليوم. داكوغ دونك الحصه سالات اوكي. دونك دوزنا الحصه نتاعنا. كاين شي سؤال الشباب قبل ما نساليو؟ كاين شي سؤال في شي بلاصه؟ السلام عليكم. الحمد لله. قول لي دوزيام خلينا حلال ياو من 11 حتى 11 ان شاء الله. من 11 ل 11. دونك الوغ كاين شي سؤال؟ استاذ بالنسبه لليان ديال يوتيوب فاش تحط الحصه؟ اوكي دونك اللي نتاع يوتيوب دابا انا راه سجلت لا سيونس دونك غنحبس دابا لونجسترومون باش ما تزيدش طول لا كاباسيتي نتاع لا فيديو اوكي.